يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر ذلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على مولانا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. في هذا الفيديو بغيت نقدم معكم واحد ال velouté او حساء كيجي غزال بزاف، زوين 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 لذيذ، ما فيهش مقادير كثيرة. درتو هذا النهار مع هاد les chaussons باش ما يجيش الفيديو طويل، درت غندير لكم كل فيديو بوحديتو، ال velouté بوحدو و les chaussons بوحديتهم. ولتحضير هاد الحساء او شوربة ولا la soupe كنحتاجو هنايا، درت هنايا واحد الرقعة خضرة كبيرة، واحد 4 ديال البصله خضاريه، يمكن لكم ديروا بصله عادية اللي عندكم ديروه، ودرت 4 ديال بطاطات. يمكن لكم ديروا القياس اللي بغيتو، انا درت هذا القياس هذا، هذا القياس اللي درت انا درت معاه شوية ديال العطريه اللي كنستعمل، ما كنكثروش العطريه بزاف، كنديروا غير داكشي بسيط باش كيبقى النكهة ديال الخضرة هي هذيك، غير شوية د المليحه، شوية د البزار، شوية د السكينجبير وجوج فرماجات. يمكن لكم ديروا اي نوع ديال الفرماج اللي عندكم. غادي ندوز معكم الطريقة ديال التحضير. كناخذ واحد الطاوه كندير فيها زيت المائدة ولا زيت الزيتون اللي بغيتو تستعملوا، وشوية ديال معلقه كبيرة هكا ديال الزبدة. الزبدة كتواتى مع هاد ال velouté كيجي زوين بزاف. الصراحة المذاق ديالها زوين. كانت اختي كديرها ملي كنا، المهم قبل ما نتزوج كنا مجموعين، كانت كديرها كتعجبها، ما كيعجبها هي هادشي، هاد les soupes هادو وهاد velouté بحال هكا، وكانت كدير كيعجبني بزاف، وقلت نشارك معكم الطريقة ديالها. هنا من بعد ما كتذوب داك الزبيده كنضيف الخضرة كاملة à la fois وكنبدا نحركها، كنحركها بحال اللي كنقولوا كتقلى شي شوية وصافي باش كتندمج النكهات. ومن بعد غادي نضيف الملحة والابزار وسكينجبير. ما كنكثروش العطريه بزاف، ما كنديرش فيها الخرقوم، كنخلي اللون ديالها طبيعي. اللون ديال ديك القرعة الخضاريه كيجي زوين مع البطاطا. الا بغيتو ما ديروش القرعة، ديروا غير بطاطا والبصله، ديروها حتى هي كتجي زوينة. ما بغيتوش ديروا بطاطا، بغيتو ديروا غير القرعة والبصله، ديروها كتجي زوينة. يمكن لكم تحكموا في الخضرة اللي بغيتو، المهم هكذا كتجي متنوعة، يعني مغذيه وكتجي صحية، كتجي زوينة بزاف وصالحه بزاف في هذا الشهر الفاضل. يعني ما تحسيش بالشبع بالجوع، وفي نفس الوقت كتبقى يعني صحية. هنا ضفت العطريه، يمكن لكم الناس اللي ما عندهمش يعني ما يقدروش ياكلوا الابزار يمكن لهم يستغناو عليه، ولا اللي ما ياكلوش الملحة يمكن لهم يستغناو عليها. صافي كنخلط العطريه مع عفوا كنعتذر لكم على الصوت ديالي، عيانه شي شوية وكنعتذر لكم على الصوت ديالي. كنخلط كما قلت لكم العطريه مع الخضرة. كيف ما كتشوفوا العطريه يعني ما درتهاش من الاول باش ما كتحرقش. لا الخضرة ملي كتقلى كتجي زوينة بزاف. وحتى المرقه، حتى الحريره. حتى انا الحريره ديالي كنشحرها في داك الزويته، يعني داك البصيله والحماص وداك، المهم داكشي كامل كنشحرو في الزيت. كاين اللي كيمرق نيشان، انا هنايا مرقت الخضره، عفوا، مرقت الخضرة ودرت، ملي مرقتها وطابت الخضرة ضفت واحد جوج فرماجات وطحنت مزيان. كنعتذر عليكم اليوم. صافي، ملي طحنتها مزيان كيجي هذا هو الشكل ديالها، ودغيا كطيب. راه كتعرفوا القرعة وبطاطا كطيب دغيا دغيا، كيجي الشكل ديالها خفيف وزوينه ولذيذه وصحية ومغذيه. وهادو هما les chaussons، تا هما كيجيو زوينين بزاف. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تنال اعجابكم، وكنشكركم بزاف على الاهتمام ديالكم. وهاد الشوربة هادي متتبعه وفيه طلبتها لي، طلبت لي يعني نقدم الشربات، وهذه وحده منهم. كنتمنى تنال اعجابها، وكنشكركم بزاف على التعاليق الغزالة ديالكم، ودمتم في رعاية الله، مع السلامه. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر ذلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا.